ما نقلق روحك ما والو. ودي انا راح نهبل، على بالك، صدقني غير راح نهبل يا. ما تقلق ما والو يا. يا ودي كيش نفهمكم يا خوتي انا. قلقت يا عماد، واش بك مقلق؟ يا هذه حاجة تاع ربي يا عماد، افهم، حاجة تاع ربي. يا امين خويا فهمني، هذا بابا يا خو. شوف عماد، يا حنا رانا معاه. ربي. الشيء اللي نقدروا عليه رانا معاه، ما تقلقش كاع روحك. السلام عليكم. بارك الله فيك. امين العزيز. يا سيدي. عماد. ياسين، لاباس. عماد اسخك دقيقة معليش خويا. معليش لي كيف. اسمحوا لي يا. دقيقة. عماد خو، اليوم ديري وراهم دراهمي حبيبي، اليوم ما ترجع لي دراهمي، راني نستنى فيهم، وراهم دراهمي. ياسين، على بالي بلي اليوم ديري خويا. ها؟ شيخ بابا في السبيطار، دوك جيت من السبيطار، زعما ما سمعتش انت، راهم شدوه اليوم دوكا قالوا لي. ايه، شوف، بابا في السبيطار راهم شدوه اليوم، بابا راهو مريض، خالتي تلقت، ماني تزوجت، هاد الحكايات هادو ما كان له. عماد، اليوم délai تاع دراهمي، تعطيني دراهمي صاحبي. تسمى شغل دوك انا فهمتني بلي انا رايح بلا دراهم، انت مريض. ياسين، ما فهمتش علاش راك دير معايا هكذا يا اخو. نقول لك في السبيطار، ها السبيطار هنا قدامنا، تحب تجي معايا نروحو نشوفو بلي راه في chambre تيوات وصوالح، انت تقول لي يا ودي دراهم. Normalement انت دوكا تجي توقف معايا، كش ما خصك كش ما كدايا، عشرة تاع طابله وحده يا خو، شغل راك تحشر فيا، تلفتها لي يا خو، ما عرفتش واش نقول لك، والله ما عرفت يا. شوف شوف، واسمك لا نحشر فيك لا والو، لا باباك مريض، ربي يسهل لنا خويا العزيز. انا واش حبيت l'assistante sociale، انا كرت شيفا، انا تعطيني دراهمي صاحبي، ربي يسهل لك. لا شو شو، ما كان لا ياسين لا والو. حكاياتك هادو ما خويا العزيز ديرهم في برية وبعثهم نروح correspondance. انا ماشي social حبيبي، انا تعطيني دراهمي، نزيرك نعصرك، دراهمي سواردي، تفهمها؟ يا ياسين يهديك ربي خويا. الله ما جعلنا من المهتدين ومن بعد. ايوا خويا العزيز، غدوه ان شاء الله نسلف دراهم ونجيبهم. كيف بابك السبيطار غدوه ان شاء الله؟ اليوم ما عندي يا خو. حشرتني يا خو، حشرتني. حشرك نزيرك، اليوم دي دراهمي، انت مريض يا خو. بابا في السبيطار. انا باليش بيك هادي بابك عباك انا السبيطار. خايف ما نطبقوا على زوج عباك. هذيك الطوماطيش دورو اللي شغل طبقوا بالون عليها. على بالك. ما كان طوماطيش على والو، دوك من الفوق لو ما كنا نعرف نروح ما لها تعطيني نطبقوا عليها دراهمي مش زوج. تعرفني خويا، اعطيني دراهمي وما تزيدش تعرفني خويا. يا خو شحال نديرو ما دوك؟ كاش ما كاش كيش نديرو. خليك ضمانه يا خو. خلي لي هاو ضمانه، التليفون دوك نحي لك فيسا، نحي هاو لك انا. التليفون. يا ودي نسالو دراهم délai اليوم. بالعقل بالعقل. واش بالعقل بالعقل، الاخرى ويحن عليه، واش كاين يا هذا؟ ياسين يا ياسين، بابا في السبيطار دوم كنا معاه. واسمك بابا، شوف الحاج، باش ما نروحوش لبعيد صاحبي، parce que بديت نتقلق، انا رايح الحومه مور عيشه، تجي تعيط لي تعطيني يا خو دراهم. هاي نقول لك ما التليفون دير. يا ياسين، راحت الظلمة وانا نفهم فيك، فهمني، بابا راه في السبيطار، راهو ب les analyses بالدواوات، ساعفوا خويا. ما نسعفوش يا خويا، ما نسعفوش دراهمي، انا نسالو خويا، عندنا délai، خلص ال délai تاعو. هذا حقك، مانيش نقول ماشي حقك. إيه، علاش نسعفو؟ يقول لي علاش نسعفو انا؟ الدراهم اللي يعطيهم لك هما يداوي بهم باباه يا ياسين. ايه، داوي بهم بابا وانا نسنى، الله يسهل، بابا ماشي بابا انا يا خويا. مرض او لا يا ياسين. مرض اولا ما عندوش مرض خويا العزيز، ما نسعفوش انا، تلحق للصوار العط ما نساعف انا، ما نساعف. غادك غادك يا خويا، خلص بلاصتو، اعطيهم لي انت، اعطيني 5 ملايين تاعي انت، السلام عليكم، غادك تكلو فيه روحك، خلص. ليش انت داير هكذا؟ انا داير اكثر من هكذا خويا العزيز، انا كي تلحق العط داير اكثر من هكذا، تخلص ولا بلع فمك ما تدخلش روحك، بديت intervenir عليه. دراهم. على جال دراهم، bien sûr على جال دراهم، الدنيا كاع دراهم خويا العزيز، ما كان معرفة ني صحباني social ني سبيطار، دراهم دوكا واش عندك واش تسوى حبيبي، سوارده. ماشي مشكل خويا ياسين. ماشي مشكل. غدوه الصباح نجيبوا لك امانتك الدراهم اللي تسالهم له، بصح كاينه حاجة. السلام عليكم تقولها لنا. والله لا قلت لي سلام، بصح اسمع، كي تضمن انت تخلص انت، انا نهضر معاك انت باش دير في راسك واسمك وسير، ماذا بك ما كاش سلام social نتوما والفوق وما كاش دراهم، انا ما نحبكمش. غدوه نجي ليك على المغرب ندير العط تاعي تربح.